Normalement توا في l'éco هاني 6 بار. كي تبدا في ال 410 العادي في 8. Normalement راهي هنا. هذا الضغط. اقل ضغط من الاخر. نعم، أقل ضغط من الأخر. اقل ميزان من الاخر. أقل ميزان من الأخر. واسرع وأسرع. في ال rendement، يعطي direct. شفت ترجع بلاش بارده. كي هذه كان جات في الاخر لازم يخدم اقل شيء 7 دراج باش يعطي ساعه باش يعطي. هنا قداش عطانا تقريبا؟ في ال5 دقائق الاول، في الدرجه الاولى عطانا حتى ال température de frein هو 10 بالاخضر ذيك. هذيك بال degré Celsius هذيك. ال température هاوني في 410 l'échelle الاخضر. بال l'échelle الاكحل تقرا pression gaz وبال l'échelle الاخضر تقرا température. 10. Presque 10 10 degrés. 10 degrés. برودة 10 degrés معناها. باهية، وزن أقل، برودة أسرع و écologique، ترى ما تنساش. Écologique وال prix اهم حاجه، فلوس. وال prix أرخص. الفلوس ممكن ارخص، ما نعرفش. أرخص. ما نعرفش السوق. أرخص.